عاجبك حميد وما عاجبتك صفعته يا اخي اطلع ولي. انا يالي طخ هنا اناشده. شكو واحد عنده نائب بالبرلمان، شكو واحد عنده حصة محافظة، شكو واحد عنده محافظ، انا اناشده واناشده بمزاجي، اناشده برقص، اناشده بلطم، اناشده مصلخ، اطلع ريلي، اطلع كيفي. ما عاجبك لا تطبلي، لا تطبلي، ترى ملان ومخ هذا متروس خرا، مخ مفلش ترى مخبل، واغلط غلط بعده جديد ما طاف، كل سنة بسنتها اطلع لكم رزايل. انت لوقي مستفاد، اكل خرا انت ومخلفك وترس على صفحة. اكو ناس مدمرة بالكامل، اكو ناس التنوعيش للقلوب ليه ما تسوي، اكو ناس عايشه على الكمية، اكو ناس عايشه على العاطلين. اذا انت فول وعلى الاحمر وعندك اخرس بالباب لا تطب يا حميد العري، لا تطب لي. انا عندي اخواني معوقين مصموطين صمت، عندي عوائل هاي تنوعلها ميته من الجوع. اذا ما عاجبك اطلع، اطلع، لان اسمعك حكي من جد جدك ال70 ما سامعه والله. اطلع ولي يلا يلا ترس. وهاي التهديدات ومشين هاي عبرناها ترى، صارت قديمة، واكتلك وعضك واسوي لك هاي تعبانة. هذا المخ، اكو مخ مال بشر، انا براسي مخ مال مطي، مخ مال خرا. لا تتغارش وياي، حقي اخذه اسكت، ما اخذه ايش راح اطلع كم الخرا من قنادر على رزقك. انت مستفاد لا تيجي يمي، لا تيجي يمي. انا اريد كهرباء مستمرة، اريد مدرسه، اريد مستشفى، اريد شارع تبليط، اريد كورنيش مقرنص، اتونس، حقي نفط عندي، كل شيء اصدر. انا قاعد العراق فول فول واللي حصة بي وريالي عري، قطع رجلي قطع المخ، راح تبلش.